no comment. على التعليق السلبي no comment. ما كتير برد على التعليقات السلبية ابدا، ما برد حتى. فدوا لصدرك، تسلم لي عيوني. يعني comment السلبي ما كتير بيهمني انا، بس انه بيجي بيعملوا حالهم، لا لا والله العظيم عم يجوا يعملوا حالهم، في بنات عم يجوا يعملوا حالهم هيك وبيروحوا بيكتبوا للداعم شغلات. يعني عندي لك المحادثات كلها برجيكم اياها، بكتبوا له على الخاص، بفوتوا لعندي بكتبوا عندي بال live حسبي الله وليش هيك عامله وليش هيك، وبيكتبوا للداعم تعال ألف نقطة وهالكلام هذا. عرفتوا شو قصدي؟ ما بشوف حدا برات ال live، ما بشوف حدا، ما عندي الا سناب بس للداعمين فقط، ما بشوف حدا برات ال live. انا عم بدرس بالجامعة وهيك ما بحب شوف حدا برات ال live، ما بحب شوف الداعمين برات ال live، الدعم فقط على ال live. الاصفر الدلع للداعمين فقط شباب الصبايا لو سمحتوا. شو لابسة لك؟ شو لابسة؟ لابسة فستان. شو لابسة؟ خليني زبطه، مو زابط من هون. نحسب. وصلونا 150 ألف تكبيس وأبشروا بالرقص. ليك وأنا بغطيه هيك برجع بيعمل هيك، أنا بغطيه هيك برجع بيفتح هيك. لحظة، عرفتوا ليش ما بحب وقف؟ ما بحب وقف أنا. لا بتعب كتير بلايفي، أنا بتعب كتير. يلا مشي الحال. خلص هيك شعري مغطي. وين عايشة؟ عايشة بتركيا. هاي هلا، قلت لك ما بشوف حدا برات ال live يا عيوني، ما بشوف حدا برات ال live. السناب كل حدا بزت لي بوسه على الهدف اللي فوق بضيفه على الاصفر من صفحة الدلوعة نار. الاصفر للداعمين فقط. تعي جاي تعملي بروباغندا عندي. هلا شفتك، هلا شفت ال message تبعك. تعالي خدي هذا ال block. هي كابسة ممحونين. وصلنا 150 ألف، خلينا نوصل نولا لساعتين، نوصل شي 500 ألف تكبيسة. يعلى شوي ال explore. مصطفى يا عيوني يا مصطفى.